خويا القفه اللي كتشوف فيها والله الا ب 500 درهم بالله. العالم الثالث راه مقود علينا اخويا. اسمع اسمع هادي. خويا القفه اللي كتشوف فيها والله الا ب 500 درهم بالله طالع. مالنا في سويسرا ولا في كندا؟ راه المغرب زعما بلاد الفلاحة وبلاد، مالنا اخويا؟ كلشي غالي. كل شيء. واللحم داير 2800، 2400. عاود تشوف الكرشه دايرة 60 درهم، 70 درهم، لحم الراس 80 درهم. بزاف اخويا. مالنا اخويا؟ حنا خدامين اخويا بشي حاجه. راه حنا في افريقيا، العالم الثالث راه مقود علينا اخويا. حنا راه عايشين كنتصاطحوا مع بعضياتنا. وهذا ال message هادي راه كنصيفطوا الناس المسؤولين اللي عندهم الفيرمات وعندهم داك الشيء يتكيسوا على المواطن. المواطن تياكل في العصا صاحبي. والمشكل منا حنا، منا حنا، حيت بنادم ما كاينش اللي كيدور المراقبين هنا ولا حتى واحد ما كيدور هنا، لا contrôle ولا حتى واحد ما كيدور على شي حاجه. كلشي كيبيع وشري عشوائي اخويا، فهمتيني؟ كلشي كيبيع عشوائي، اللي جاب شي حاجة كيبيع باش ما بغى. ما كاينش، ما فهمتي، ما كاينش المراقبة. بحال دابا هاد البطاطا دايرة 100، خصها تدور على كلشي 100. واحد كيبيع فيها 100، واحد كيبيع فيها ب 1000 فرانك. اللحم نفس الطريقه، واحد كيبيع فيه 100 درهم، واحد كيبيع فيه 2400. وهادشي اللي غنقول لك اخويا، وكنتمناو من الله ان شاء الله. 500 درهم. الله الا فضل لي اخويا. شو قفة ب 500 درهم، شوف فيها. المهم انا ماشي. 500 درهم. اخويا. وريني شنو واخد في هاد القوق وفيها المطيشه وفيها الجبانه وفيها صافي. كيلو كيلو كيلو. 500 درهم، لا اكثر اكثر، 3 كيلو، 4 كيلو. القوق راه داير 300 ريال. القوق 300 ريال الكيلو، 360 ريال الكيلو اللي داير بزاف، 360 ريال بزاف. خيزو بالفرانك، الخيار 260. هذا راه بزاف هادشي، لا يعقلوش الناس تحكم الثمن هذا. راه الناس دراوش، و surtout هاد السوق هذا اللي كيقول سوق سويسرا راه كان كيجيو ليه غير الدراوش. واحد الوقت كانوا غير الدراوش، انا عشت مزيان معاهم، ولكن دابا ما بقاش يقدر يحط يدو تاع على بصله. si واش كاين المراقبه؟ ما كايناش. تهضري تقول بان راه الشتاء والكاميوات ما عندهم يدخلوا ومعصور، ولكن لا، راه ماشي يوميا بحال هكا. بلا الشتاء ديما يصيب هكا. هاد السوق فيه شوية ديال الغلا، المراقبة ما كايناش. واش خص ما كاينش السلعه، قليله سلعه ال marché اخويا هنا. خويا الحكومة مالها؟ الله عمرها دار. حنا شوف، حنا شوف خويا، الحكومة الله عمرها دار، الملك الله يشافيه. حنا كنهضروا على من ناكلو الغيط، من ناكلو خويا. راه داير راه اولي ما كلشي. الحكومة بخير، هنا ما بخير الماكله. حنا كنصيفطوا هذا ال message للمسؤولين، الله يرحم الموالدين، راقبوا على الدراوش. الدراوش راه كيموتوا في المغرب. وخا حنا صبات عندنا الشتا وصبات عندنا، راه ما بان لا صبات لا الشتا لا السدود لا والو. وانت كتشوف عباد الله تتموت، قفة ب 500 درهم. مالنا حنا في تايلاند ولا في هولندا ولا في سويسرا؟ حنا في المغرب. راه حنا ما عرفتش انا، والله ما عرفت واش اخويا. لحم الراس 80 درهم، ماشي تايلاند هادي.